ازيكم عاملين ايه؟ الصوره اللي قدامكم دي اول ما شفتها استغربت منها جدا. ازاي في حمله دعائيه وفي بلد كبيره وبتتكلم على ما تطعمش، رغم ان البلد كلها بتقول الطعم، العالم كله بيقول الطعم ولازم تطعم وده واجب بتاعك ان انت تطعم، واحنا شخصيا وايجنسي ووكاله موافقين تماما على الراي ده. يمكن اتكلمنا عليه فما تستغربش، ولكن بنتكلم على الصوره دي. الصوره دي كانت غريبه جدا، من الاعلانات اللي ماشيه في الشارع وبتقول دونت جيت فاكسينيتد. لما تيجي تقرا اللي تحتها زي ما انت شايف هتلاقي اعلان لدار الجنازات، فتبدا تفهم ده دار الجنازات من مصلحتها ان انت ما تطعمش. فتلاقي ان الصوره علمت معاك، تلاقي ان الرساله التسويقيه دي علمت معاك. طب هل ده ليه طريقه؟ هل تقدر تفكر فيه او تعمله بطريقه علميه؟ بصوا معايا كده على الصوره الثانيه دي، تلاقي ده اعلان للفيلم بتاع دراكولا، كانت عاملاه البي بي سي. الوقت في النهار بيتغير الاعلان زي ما انت شايف لغايه لما يرسم شكل دراكولا، مثيره جدا للانتباه وتفاجئك وتخليك كمان تقول للناس عليها، الناس اللي معاك جيرانك واصحابك بيعدوا من قدام نفس الاعلان تقول لهم شفتوا الاعلان الفلاني وازاي دراكولا بيترسم فيه. وكمان ده مكتوب رساله واضحه بتقول لك كم كلوزر او كم ليتل كلوزر، يعني قرب شويه كمان. والاعلان طبعا مكانه على شريط مترو او شريط اندر جراوند، فانت فعلا ما ينفعش تقرب، وهي عكس تماما اللي المفروض ان انت تعمله هنا. فبرضه تعلم معاك. اول اعلان ده عاملاه باونتي لفعلا حاطين البوبستيكل بتاعتهم او الايس كريم، لو هنقول عليه مجازا عشان ما نقعدش ندور على تعريب، حاطينه في الارض فعلا، وهو فعلا بالحجم الكبير ده، وفعلا الناس زي ما انت شايف في الصوره كده بتقرب منها تدوقها. المشترك ما بين كل الاعلانات دي ايه؟ المشترك ما بين كل الاعلانات دي حاجتين: المباغته، المفاجاه، انها في مكان غير متوقع، مكان انت مش متوقع انك انت تشوف الكلام ده. وانها بالنسبه للميزانيات الكبيره جدا في الاعلان هي بتحتاج ميزانيات صغيره، زي البوبستيكل دي او زي الايس كريم اللي انت شفته ده. احنا عندنا في الوطن العربي، يمكن انا افتكر في مصر زمان او انت رايح اسكندريه في الصيف او انت رايح الساحل الشمالي، ولما كان تلاقي بوابه معموله وحد بيوزع عليك حاجه، فكان ده بيبقى مهم جدا بالنسبه لك. وكان تاثير الحكايه دي، يمكن ده التاثير الثالث، كل ده هشرحه لكم كمان شويه بيتعمل ازاي. انك كمان لما بتوصل المكان اللي انت رايحه، سواء كان اسكندريه او اي مكان، تسال الناس اللي حواليك شفت الاعلان؟ لو انت مش مهتم بالاعلان، خدت اللي كانوا بيوزعوه، خدت كيس اللي مش عارف ايه اللي كانوا بيوزعوه، او كيس مسحوق الغسيل، او كيس المأكولات. وده بيعمل وورد اوف ماوث ماركتنج. يمكن احنا هنجمع كل الكلام اللي بيعمل وورد اوف ماوث ماركتنج او التسويق من خلال كلمه الفم، هنجمعهم ونعملهم حلقه واحده في خلال الحلقتين ثلاثه اللي جايين. ولكن خلي بالك في موضوع البوابات ده، مع الوقت بيفقد قيمته، مع الوقت ما بقاش اسمه جوريلا ماركت او تسويق العصابات، ما هو بقى تسويق عادي جدا، ايفنت عادي جدا انت بتشوفه موجود في الشارع او موجود في المكان العام اللي انت فيه. طيب ده كله اسمه ايه؟ ده كله اسمه تسويق العصابات او جوريلا ماركتنج او تسويق الغوريلا، وله توصيف واضح. ايه هو التوصيف الواضح للجوريلا ماركتنج؟ التوصيف الواضح للجوريلا ماركتنج انك بتعمل حمله تسويقيه منخفضه التكاليف مقارنه بنفس التأثير ده في الحملات الكبيرة، انك انت بتبقى في مكان عام. وخلي بالك هو مش اندر كفر ماركتنج، يمكن اتكلمنا على الموضوع ده في حلقة اندر كفر ماركتنج، التسويق السري والعملاء السريين للتسويق. ولكن في مصادر بتقول ان الجوريلا ماركتنج اللي هو تسويق الغوريلا هو الاندر كفر ماركتنج او التسويق السري. لكن الحقيقة الواضحة جدا ان التسويق السري مش هو تسويق العصابات او تسويق الغوريلا. ليه؟ لان تسويق الغوريلا، تسويق العصابات بيعتمد على المفاجأة، بيعتمد على المفاجأة، بيعتمد على المباغتة، بيعتمد على الاختلاف، ان محدش يكون عمل كده قبل كده، وكثير من العناصر اللي هنقولها دلوقتي. ولكن التسويق السري بيعتمد على ان انت تعرض العميل للسلعة بتاعتك من غير ما يحس ان هو ولا تسويق ولا اعلان. فبقى ما ينفعش نقول على تسويق العصابات هو تسويق الاندر كفر ماركتنج او التسويق السري. طب ايه هي عوامل نجاح تسويق العصابات؟ أول عامل من عوامل نجاح تسويق العصابات اختيار الوقت المناسب والزمن المناسب. فإن أنت تبقى في مكان بتعدي منه العملاء المحتملين اللي أنت عايز تستهدفهم، وفي الوقت المناسب بتاعه. وإن هو ده في الوقت، يعني مثلا الصورة اللي احنا شفناها بتاعة الآيس كريم، فمعمولة بالنهار، معمولة في المكان اللي بتعدي منه اللي هم عايزينهم يستهدفوهم في التسويق بتاعه، وإنه موجودة على الرصيف. تنفيذ الإعلان ده نفسه كان تنفيذ رائع ويلفت انتباه الناس، وكمان حجمها يخلي الناس تتكلم، يحقق عوامل كثيرة جدا من عوامل الكونتيجيوس ماركتنج، التسويق المعدي او التسويق الفايرال. فيبقى اول عامل من العوامل اللي لازم تراعيها في الجوريلا ماركتنج المكان المناسب
والوقت المناسب. تاني حاجه مهم جدا ان انت تبقى اوريجينال، ان يبقى الكلام ده ما اتعملش قبل كده، ولو اتعمل في اماكن تانية يبقى الناس اللي انت رايح لهم في المكان اللي هو هيشوفوا الجوريلا ماركتنج بتاعك، تسويق العصابات بتاعك، يكونوش شافوا الكلام ده قبل كده. لان لو شافوه ما بقاش مباغت وما بقاش مفاجئ، ما بقاش ليه نفس التاثير عليهم، ومش هيترتب عليه ان هم يتكلموا على الموضوع، ان هم يقولوا لاصحابهم على الموضوع، ان هو يعمل بوست على الموضوع، ان هو يصوره، ان هو يتصور جنبه. المواصفه الثالثه في الموضوع ده عشان يبقى تسويق عصابات ان تبقى ميزانيته قليله بالنسبه للتاثير بتاعه وبالنسبه للحملات الاخرى، انك تتقنه ان يؤدي النتيجه بتاعته يبقى بيرفكت، يبقى مثالي من اول مره، ما تحتاجش انت تعيده مره واثنين وثلاثه. وخلي بالك تسويق العصابات ما بيستبدلش التسويق العادي. البروموشن بتاع العصابات او الحملات الاعلانيه بتاع تسويق العصابات الجوريلا ماركتنج ما هياش بديل للتسويق العادي. هي ممكن تبقى استراتيجيه من استراتيجيات التسويق، ولكن ما ينفعش تعتمد عليها لوحدها. وتسويق العصابات انواعه ان هو يبقى اوت دور، يبقى في مكان عام، ولو في مكان خاص، ولو هو في اندور، لو هو اندور جوريلا ماركتنج لازم يبقى الاندور ده مكان عام عليه حضور كبير وعليه مرور كبير جدا من الناس، وان يكون المكان مباغت، الناس مش متوقعاك في المكان ده. في موضوع البوابات اللي الناس بتعدي منها وهي رايحه اسكندريه ما بقاش ينفع يتقال عليه جوريلا ماركتنج، احنا بقينا متوقعين. بالعكس، انت في موسم السفر الناس بقت متوقعه والله هم هيدوني ايه المره دي، هيدوني حاجه اكلها ولا هيدوني حاجه اشربها. وان الجوريلا ماركتنج تبقى اكسبيرينس، تبقى تجربه يعيشها البني ادم، تبقى تجربه يعيشها البني ادم يتفاعل معاه. تسويق العصابات من استراتيجيات التسويق المهم جدا. احنا متكلمين على استراتيجيات كثيره جدا في البلاي ليست دي، اتفرج عليهم لو انت لسه ما اتفرجتش عليهم. طب وده احنا بنستخدمه ازاي كديجيتال ماركت، كمسوق الكتروني؟ تستخدمه ازاي؟ تستخدمه ان كل الحاجات دي بتبقى دافع للناس انها تشارك وتصور الحدث وتشاركه. انت نفسك كمسوق تنزل، يبقى عندك حد في فريقك، او تنزل انت تصور الحدث وتنشره، لانه هيبقى شيء غريب وتفاعل الناس معاه شيء غريب، فكمان يساعد في الانتشار. قول لنا ايه اكتر حاجه في الجوريلا ماركتنج شدت انتباهك؟ ايه اكتر حاجه شفتها في تسويق العصابات شدت انتباهك في التعليقات؟ ولو عندك اي اسئله فيه، او لو حابب تقول امثله عليه او استفسارات عنه، قول لنا في التعليقات. اشترك في قناتنا الجديده، ما تستغربش لو ما اشتركتش فيها، اعمل لايك للفيديو ده وشاركه مع الناس اللي ممكن تستفيد منه واللي تحب النوع ده من انواع التسويق. روابط كل حاجه اتكلمنا عليها من فيها الكورسات بتاعتنا هتلاقيها اسفل الحلقه دي. شكرا لحسن استماعكم، وتعالى اقول لك حاجات تانية في الفيديو اللي جاي.